هضرت مع الدري ولد عمي، قلت لي واش كاين الوالد ولا ما كاينش؟ قال الوالد راه مشى لنابولي. في الاخر ال bateau مشى عليه، الوالد مسكين هو يرجع، فهمتيني؟ والقيصه انا درت بالي راه بما الوالد مسكين راه هو مشى في ال bateau، وانا جاي فرحان مع الدريه، فهمتيني؟ تنشوف الوالد في الاخر طلعنا في واحد ال virage مع الطاليانيه، تهضر مع الطاليانيه، قلت لها شوفي راه ندورو الدورة، الدورة الاولى، الدورة الثانيه، حنا غنوصلوا الدار. فاش غنوصلوا قدام حدا الدار غنصيب الوالد مسكين لابس واحد الفوقية واحد البلغه ومصابرين مع واحد الطاليانيه، ومع الوالد مسكين مع الحشوميه مسكين هو مع قال لي يا ولد الكلب، شد البلغه ويشير عليا. قد الدريه قلت لي اجري، قلت لي اجري جري جري جري، حنا نجريو. قلت لي مالك شكون هذاك؟ قلت لي عندي واحد عمي مسطي في الدار. والله بلا نكذب عليك السي الفقيه، يا ولد الحرام شكون اللي جايب لي للدار؟ عجيب والله، الا عجيب والله، والله الا معاك نستا بالله. والله ما نكذب عليك، والله ما نكذب عليك اخويا معاذ، ودوزنا بزاف الحمد لله، والوالدين الله يخليهم لينا ومهلين فينا، وراه رضات الوالدين هي اللي ماشية معنا اخويا معاذ. انا بنقول لك معاذ القصة اللي كان ضرني يا اخويا سي معاذ، فهمتيني؟ نعاود لك، بغيت نعاود لك بسيطة، لكن مرحبا نقدر نعاود لك اخويا معاذ. انت خويا، انت خويا، انا خوك. شوف انا خوك، انا خوك، اسمعني مزيان، انا خوك، انا يا خوك، انا يدي ممدوده لك، اللي احتاجيت انا معاك. بارك الله انا خوك وانت خويا، فهمتي؟ الحمد لله. انا ما غنفوتكش وانت ما غتفوتنيش، كاينه ما كايناش؟ كاينه. بغيت ربي ان شاء الله يسترك ويحفظك، والله ينجيك من عين عباد الله. انت داخل داري، مرحبا بك، داري مفتوحة في وجهك، اللي بغيتي انا معاك، نموت معاك، نطيح معاك في الغيس، انا معاك. بارك الله. انا نبغيك تفتح لي القريب ديالك وتقول لي شنو ضارك، انا معاك قلبا وقالبا. اقسم بالله خويا، شوف والله ما نكذب لك اخويا معاذ، ما نكذبش عليك، بقاو فيا عندي واحد 3 الوليدات ما شاء الله، راه غتدخل ال profil غتشوفهم ياك، فهمتيني؟ والحمد لله ما بغيت نجرح حتى شي واحد، لا وليداتي ولا المراة اللي كنت معايا، فهمتيني؟ بغيت ما عنديش هذاك القلب ديال الانسان ديال يضر الواحد، حيت الحمد لله وليداتي الحمد لله ديما بقاو معايا وجاو عندي في واحد البلاصة خايبة، ما بغيتهمش يشوفوني في هذيك البلاصة الخايبة، ما نكذبش عليك، هذيك هي اللي بقات لي في قلبي. مساكن كانت عندهم واحد كان عنده 3 سنين، واحد 5 سنين، واحد 7 سنين، فهمتيني؟ وجاتني واحد الظروف خايبة، والحمد لله وقفوا معايا الوالدين. انا في 2008 مشيت المغرب، كنت خدام والحمد لله برزقي، قلت ندير السنة نكمل حياتي، OK. تزوجت بهاد المراة الحمد لله، هي الدريه بنت خالي، ما كاين باس. مشيت طلعت لها وريقات، جات لهنايا، فجات لهنا الطاليانه اخويا معاذ كانت حامله، وفاش مشينا عند ginecologo قال لي شوف راه عندك doppia، عندك واحد المفاجاة مدوبله. قلت له ما هي؟ قال لك راه عندك تويميات. الله قدر الله ما شاء، هذوك البنيات زادوا قبل الوقت، مع هذاك سميتو ما قدراتش، كانت المسكينة، كانت المراة مسكينه ما قدرتش تكمل الزيادة، وزادوا في السادس.